السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ رب تكونوا بألف خير يا رب. كل سنة وانتم طيبين، ينعاد عليكم الأيام بألف خير. جايلكم بقى فيديو جديد ومشتريات خضار العيد. هقول لكم ازاي دبرت نفسي على قد مصروفي والخضار وأسعاره ايه، وقدرت ان انا اكفي الاسبوع بتاعي بتاع العيد والخضار اللي جبته، وان شاء الله هقدر ان انا ادبر حالي بيه اسبوع العيد. وجبت كل اللي انا برضو محتاجاه للاسبوع دوت. حابة بس قبل ما نبدأ الفيديو أرحب بكل اللي انضم لينا جديد في القناة. أهلا وسهلا بيكم، نورتونا وشرفتونا. واللي أول مرة يشوف قناتي ما ينساش بقى يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. ويلا بينا بقى حطوا اللايك وصلوا على الرسول، ونبدأ على بركة الله ونقول بسم الله. تعالوا أقول لكم بقى جبت الخضار ايه وأسعاره ايه وعملت ايه بالمصروف بتاعي. المصروف بتاعي كان معايا 400 جنيه. تعالوا بقى اوريكم الخضار اللي انا جبته ده كله ايه واسعاره ايه. بصوا البصل دوت انا كنت جايبه كيلو ونص ب10 ده من خضري في الشارع او عربيه في الشارع بتعب بيه. ليه بقى كيلو ونص ب10؟ عشان خاطر بيحط فيه اللي هو الصغير زي ما انتوا شفتوا كده بتاع السلطه. فهو كده كده مش هيخسر معايا في حاجه، بتحطيها في شوربه بتحطيها في سلطه، فهو مش هيخسر في حاجه. وزي ما انتوا شايفين والله العظيم كان جميل وحلو قوي. كمان جبت البطاطس ديت كانت ب17 جنيه. آه جبت كيلو واحد من البطاطس، برضو انا مش محتاجه كتير، جبت كيلو واحد. كمان جبت توم، ما عنديش توم، جبت ربع كيلو، كان الربع كيلو عامل 17 جنيه ونص. جبت توم احمر، هو في ابيض طبعا وارخص، بس انا بفضل التوم الاحمر، ما بيهدرش معايا كتير وبيتفصص معايا على طول، وبيبقى الفص بتاعه كبير وحلو لغايه اخر فص كده في الراس بتاعه التوم، بيبقى كبير وحلو وبيوفر معايا كمان الوقت. جبت كمان ربع كيلو ليمون. الليمون طبعا في الفترة دي غالي، وكل ما تقربي على أيام العيد الخضار كمان بيغلى وأسعاره بتغلى. الليمون ده في ناس كانت بتبيعه في السوق ب40 وفي ناس بتبيعه ب30، ده ب30. والله كانت الحباية بتاعته برضو مليانة مية وحلو واخضر اهو زي ما انتوا شايفين طازة. جبت ربع كيلو كان ب7.5. جبت كمان القوطة ديت. القوطة دي كانت كيلو ونص ب10، دي أنا بنقيها مش بيعبيها الخضر يعني بنقيها. المهم انا بعد ما جبت شنطتين حسيت ان انا هيبقى احتياجي للقوطه اكتر في الاسبوع بتاع العيد، وخصوصا كمان ان باقي كام يوم على العيد يعني هستخدم منها. فروحت جايبه كمان شنطه كيلو ونص، يعني دول 4 كيلو ونص عاملين 30 جنيه. بصوا جميله وحلوه ازاي وحمرة. وبقى ما اقولكوش عيالي كمان بيسلوا عليها بالليل، عندهم فراغ يطلعوا قوطه ويغسلوا وياكلوها. بصراحه ربنا كانت جميله وحمرة ومسكره وحلوه. جبت ال3 كيلو، ال4 كيلو ونص كانوا عاملين 30 جنيه. كمان جبت بامية. البامية بتاعت العيد برضو بجيبها بغسلها واحضرها كده وانشفها، بحطها في الفريزر عشان خاطر العيد. بامية برضو كان لها اسعار، في بامية بتبقى خضرة كده ما فيهاش الاحمرار ده، بيقولوا عليها بامية رومي، فانا ما بحبهاش. انا بحب اجيب الباميه ديت اللي هي ايه بتبقى محمره، اللي هي الباميه الفلاحي، القمع بتاعها بيبقى احمر كده والجوز بتاعها بيبقى احمر، بتبقى جميله. الباميه دي كمان ناشفه ما كانتش مبلوله، لان في خضريه بيرشوا عليها ميه فبتكون مبلوله. وبعدين بتحس انها بتمزلق كده وكمان بتوزن. يعني دي ما شاء الله الكيلو كيلو، ما شاء الله يعني عليها. نقيتها والمقاس ده في التنقية كمان حلو، يعني مبحبش انا اجيبها صغيرة قوي ولا الكبيرة. المقاس ده حلو بالنسبة للبامية بالنسبة لي. قلت برضو اجيبها ان انا هغسلها وانشفها وامحها كده وادخلها الفريزر تبقى جاهزة معايا برضو ايه في العيد. جبت كمان الفلفل الرومي دوت. كان الكيلو بتاعه ب12 جنيه، جبت نص كيلو ب6 جنيه. هاخد منه للمحشي وهخلي معايا كده الباقي في التلاجة، انا مش هستعمل ده كله طبعا في المحشي، عيالي مش بيحبوا يعني الفلفل كتير، فهاخد منه للمحشي، وكمان هسيب الباقي في التلاجة لو حبينا نعمل سلطة او حاجة اخليه في التلاجة. وجبت كمان نص كيلو جزر، الجزر ده كان ب6 جنيه. جبت نص كيلو برضو لو احتاجته للشوربة او للسلطة. السوق مليان حاجات كتيرة بأسعار مختلفة. المفروض ان انت طبعا بتنزلي السوق بتلفي وتسألي الخضرية وليكي نظرة في الحاجة اللي انت بتشتريها، تعرفي الأسعار ايه، والمكان اللي تلاقي فيه وفر ليكي حتى لو جنيه انت أولى بيه. يعني في الظروف اللي احنا فيها ديت من حقك ان انت تسألي وتعرفي الأسعار بتاعتك. كمان جبت ورق العنب ده، ورق العنب ده ب70 جنيه، جبت ربع كيلو 17 ونص، كان طازة وحلو، الورق اللي بيقولوا عليه البناتي. بصوا بكرمشه كده في ايدي واتني فيه ولا بيتكسر ولا بيجراله حاجة، ليه؟ لانه طري،
طري وبناتي اللي فيه اللي هو ورق العنب اللي هو الخشن شويه ده، لو انا طبقتها كده في ايدي هتلاقيها بتكسر في قلب ايدي. فالورق ده كان طازه وحلو وسعره كمان كان مناسب، في ارخص طبعا منه، في ب40 وفي ب50، بس ده عجبني. جبت ربع كيلو بس للمحشي. كمان جبت للسلطه او للفطار خيار. الخيار كانت اسعار بتاعته في السوق، في اللي ب10 جنيه اللي هو الكبير شويه، وفي اللي هو ب15 جنيه بعد الخضريه، هو دوت. طبعا انا لما بلف كده وبسأل في السوق جبت الخيار ده ب12 جنيه. كمان كان عنده الخيار اللي هو الصغير اللي هو للتخليل، بس بصراحة يعني انا خفت اجيبه ملحقش ان انا اخلله يبوظ مني. جبت ده بس كده للسلطة او للفطار يعني. الكيلو ب12 جنيه، جبت كيلو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جبت كمان الخضرة ديت. الخضرة قبل دخول موسم العيد والأسعار بتاعة العيد دي كانت ربطة الخضرة بجنيه. مدياني دلوقتي ال3 ربط دول، ال3 ب5 جنيه للخضرة، شبت وبقدونس وكزبرة وحزمة الجرجير أقولي بس اللي بدأ عليها ديت ب2 جنيه لوحدها. كان كل يعني كنا بنجيب الحزمة بجنيه بس. فجبت دول على قد احتياجي يعني للمحشي وكده. كمان جبت البتنجان الأبيض دوت. في السوق طبعا أسعاره بتتراوح من في طبعا اللي هو ده على الأوضة أخضر كده وطازة، في أقل منه ب12 جنيه، ده أنا كنت جايباه ب15. في اللي هو المخدد أسعاره بتوصل ل18 و20 جنيه. بس أنا بصراحة أنا بحب أجيب البتنجان الأبيض دوت، عيالي بيحبوه، احنا بنحبه أكتر من اللي هو المخدد، مع إني عارفة المخدد أحلى، بس احنا بنحب نجيب دوت. جبت كمان نص كيلو فاصوليا. الفاصوليا كانت ب20 جنيه، جبت نص كيلو ب10 جنيه. قلت برضو ان انا اخرطها كده واحطها في الفريزر، احتاجتها ما احتاجتهاش اي موجوده، فهنعمل عليها برضو ايه يوم نطلعها نعمل بيها اكله وطبخه يعني. كمان جبت الملوخيه. بص جمالها، احلى حاجه بقى الملوخيه. الرابطه دي كانت قبل برضو اسعار العيد، كان من الخضريه اللي بتلف في الشارع كانت الرابطه ب5 جنيه. دلوقتي انا جايبه ال2 كيلو ب15 جنيه. جبت 2 كيلو، قلت يوم نعمله مع البامية، ومرة كمان نعمل مع المحشي والفراخ. جبت بقى كمان شوية حاجات كده من العلاف. انا جايبة حاجات بسيطة بس اللي تمشيني وعلى قد طلباتي يعني. انا ما طبعا على قد فلوسي وعلى قد طلباتي حبيت ان انا امشي حالي. جبت نص كيلو مكرونة. جبت نص كيلو ترمس للعيد. طبعا العيد ما يحلاش الا بالترمس والحمص. جبت ربع كيلو حمص. المكرونه كان النص كيلو بتاعها ب14 جنيه. الترمس كان النص كيلو بتاعه ب17 ونص. وجبت ربع كيلو حمص ب17 ونص. كمان جبت نص كيلو دقيق ب10. وجبت نص كيلو شعريه ب اللهم صل على النبي. نص كيلو الشعريه كان ب14 جنيه. جبت كمان كيلو رز ب25 تكمله للي عندي. بصوا بقى، الاكياس اللي انا جايباها دي هي اكياس فلفل اسمر، انا ما عنديش وكميه قليله، وفي نفس الوقت مش هينفع ان انا اشتري تمن فلفل او يعني ربع فلفل او تمن فلفل، الظروف ما تسمحش دلوقتي. فجبت الاكياس دي كده من عند العلاف، هو برضو بيعبيها ونوافه الكيس ب5 جنيه. قلت يقضيني اسبوع العيد وبعد كده يفرجها ربنا. جبت كمان ب4 جنيه ماجي. وجبت كمان الماجي ده بتاع الملوخيه، الكاس الماجي بتاعت الملوخيه دي وريتها جميله جميله جميله. لو موجوده عندكم اشتروها من العلاف، بتخلي الملوخيه جميله جدا. وكمان الكاس الفوريه اللي هي الماجي الفوريه دي، لما بخلص المحشي بقوم حاطه كده كمان على وش المحشي، افضي كيس كده على وش المحشي بيطعمه بيخليه جميل جميل جدا. جبت كمان كيسين فيجيتار. فدي كل طلباتي اللي انا جبتها بال400 جنيه. قولوا لي بقى اذا كنت انا كده قدرت ادبر حالي ولا ست بيت فاشله ولا ست بيت شاطره. على قد ما قدرت حاولت ان انا اوفر الخضار بتاعي اللي هحتاجه في خلال العيد، ما بين قوطه وخيار جزر، يعني حتى السلطه موجوده كامله، الفلفل القوطه الخيار الجرجير الجزر الليمون. كمان جبت نوعين خضار للعيد، جبت الباميه والفاصوليا. وجبت حاجة المحشي البتنجان والورق العنب. جبت بطاطس، جبت بصل، جبت ليمون، جبت اللهم صل على النبي الثوم. طبعا الحاجات دي لو حاجات بسيطة وبأقل إمكانيات موجودة في بيتك، هي طبعا أفضل بكتير إن انت ميكونش عندك حاجة
او ان انت تاخدي حاجه من جاره او كده. انا طبعا زي ما قلت لكم انا قاعده في بيت عيله، فحتى كمان يعني احنا يعني لو بعشم وكده ما ينفعش طبعا اقول لسلفتي او عمتي او كده. فالافضل لما يكون بيتك موجود فيه الحاجه دي، ولو حاجات بسيطه بتدبري نفسك بيها وتمشي حالك بيها لغايه ما ربنا يفرجها. وطبعا انتوا عارفين في ظل الظروف اللي احنا فيها دلوقتي والعيشه صعبه والدنيا غلا، يعني لو باقل الامكانيات وتعرفي تدبري نفسك وتدبري حالك ان انت تمشي الاسبوع بتاعك او الشهر بتاعك، فدي بتبقى حاجه كبيره جدا منك، يعني دي مكافحه في حد ذاتها. اكيد طبعا ستات البيوت كلها عارفين الكلام ده. اتمنى يكون فيديو النهارده عجبكم، ما تنسوش تحطوا لي اللايك وتسيبوا لي تعليق حلو من تعليقاتكم الجميله، تقولوا لي رايكم فعلا في الفيديو دوت قدرت ادبر حالي ولا لا. واستنوا الفيديو الجاي ان شاء الله تكمله مشتريات العيد، واشوفكم في فيديو جديد باذن الله. كل سنه وانتم طيبين، ينعاد عليكم الايام بالف خير يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، في رعايه الله وحفظه.